فؤادي راحم الله الهوى كان صرحا من خيال فهوى اسقني واشرب على أطلاله واروي عني طالما دمع روى كيف ذاك الحب أمسى خبرا وحديثا من أحاديث الجوى وبساطا من ندى ما حول منهم تواروا أبدا وهو انطوى يا حبيبي كل شيء بقضاء ما بأيدينا خلقنا تعسى ربما تجمعنا أقدارنا ذات يوم عندما عز اللقاء ذات يوم